الحمد لله والصلاة والسلام على أفضل خلق الله، أفضل الرجال وأقوى الرجال وأشجع الرجال، صلى الله عليه وسلم. جينا من بحري وحاليا في منطقة وادي سيدنا العسكرية في سوق صابرين بالتحديد، وشايلين كرامة لأخواننا في منطقة حطاب العملياتية بإذن الله سبحانه وتعالى، وعشان الناس تطمن، والرسالة دي لكل الشعب السوداني. الله أكبر. الله أكبر. التحية للشعب السوداني وللقوات المسلحة. صراحة نحن نشكر الشعب السوداني على الدعم اللامحدود. أول حاجة الدعم بالدعوات، وده أقوى سلاح. نحن فرحة الشعب السوداني فرحة ساي وطلع في مظاهرات عفوية، دي برا بترفع روحنا المعنوية، بتعتبر لنا دعم ذاتي. الله أكبر. الله اكبر، الله أكبر. الحمد لله. يعني قلنا في البداية الاولى، قلنا نحن في كوبري الحلفايه والصينيه بندافع، والان نحن انتقلنا من مرحلة كبيره، مرحلة بتاعت اجتياح، والحمد لله تقدم. يعني نحن شوف الان وين، وفي بداية الحرب وين قلنا في الصينيه، والان نحن هسع من منطقة وادي سيدنا من كرري ماشيين لحطاب. الله اكبر، الله اكبر. في الحلفاية، وما تزال رحلتنا مستمرة إلى منطقة حطاب العسكرية. نكشوا الجبل نفتشوا الزبل، ما تمرقوا يا هيل نكمل الاجل. نكشوا الجبل نفتشوا الزبل، ما تمرقوا يا هيل نكمل الاجل. هي يا هي تلبي الفرة ترمي في قلوبكم الحرة والذرة. هي يا هي تجفل الفرة ترمي في قلوبكم الحرة والذرة. والخوف بقيتوا وطراكم المثل، هتفتشوا الجبل يفتشوا الزبل، وبعد تمرقوا يا هي تكمل الاجل. نحن الآن في شارع المعون. الله أكبر. الله أكبر. والله الله أكبر، الله أكبر. نفتش الرمة مرفعين الخلا شبعنا من ضمة كل النبارينا. نفتش الرمة مرفعين الخلا شبعنا من ضمة عجاجيبهم سد السما وقبل الدكش الجبل يفتش الزبل، وبعد تمر يا هي نكمل الأجل. من بارينا يفتش الرمة مرفعين الخلا شبعنا من طم كل بارينا يفتش الرمة مرفعين الخلا. اتدكشوا الجبل يفتشوا الزبل، وما تمرقوا يا هي نكمل الاجل. اتدكشوا الجبل يفتشوا الزبل، وما تمرقوا يا هي نكمل الاجل. اتدكشوا الجبل يفتشوا الزبل، وما تمرقوا يا هي نكمل الاجل. اتدكشوا الجبل يفتشوا الزبل، وما تمرقوا يا هي نكمل الاجل. هي يا هي تلبي الفرة ترمي في قلوبكم الحرة والذرة. هي يا هي الله أكبر. ما تزال رحلتنا مستمرة من منطقة أم درمان. عثمان عسكري وادي سيدنا. إحنا الآن في اسطبل كترة مع أبونا كدوكي. الله أكبر، الله أكبر. نكشوا الجبل يفتشوا الزبل، ما تمرقوا يا هيل نكمل الأجل. نكشوا الجبل يفتشوا الزبل، ما تمرقوا يا هيل نكمل الأجل. هي يا هي تجفل الفرة تلي قلوبكم بالحرة والذرة. هي يا هي تجفل الفرة تلي قلوبكم بالحرة والذرة. بالخوف بقيتوا وطراكم المثل، هتفتشوا الجبل يفتشوا الزبل، وبعد تمرقوا يا هي تكمل الأجل. تلفل الفرة تلي قلوبكم بالحرة والذرة. هي يا هي تجفل الفرة تلي قلوبكم بالحرة والذرة. بالخوف بقيتوا وطراكم المثل، هتفتشوا الجبل يفتشوا الزبل، وبعد تمرقوا يا هي تكمل الأجل. اللي ببارينا نفتش الرمة مرفعين الخلا شبعنا من ضمة. اللي ببارينا نفتش الرمة مرفعين الخلا شبعنا من ضمة. عجاجريكم. وما تزال رحلتنا مستمرة من منطقة أم درمان العسكرية مرورا بكوبري الحلفاية ثم شارع المعونة واسطبل الكدر ثم قرى جنوب، ونحن الآن في جامعة جوبا قديما بحري حديث المنطقة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بالعزة والفرحة ليل البشاير جات، بالعزة والفرحة يوم في معهد التدريب المهني. الله أكبر، الله أكبر. وأن الرجال هنا في مركز الشهيد عادل شادون. الله أكبر. ديل نجدوا الجنجويد ما جات جد. الله اكبر كمان والله، حرموا الشارع ده عليهم كلهم. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. ربت ملوك الفان جات الخبر من طيب، قالوا العيال راكزين. الطاب العزة والدعامة عذاب. الله أكبر. واخواننا هنا في الشرطه واخواننا مستنفرين وجهاز امن وامن اجن ومشتركه. الله اكبر. احنا كل الشعب السوداني على قلب رجل واحد، واي يوم بيمر علينا احنا بنزداد والله عزيمه ورب الى ان ننهي التمرد في البلد دي. الله اكبر. جينا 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 حطاب جينا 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 جوا المدينه جينا جينا. الله اكبر، أكبر أكبر. الله اكبر، أكبر. وبلدنا تكبر، وسوداننا يكبر يكبر يكبر. ان شاء الله بيكبر. يكبر يكبر. لا إله إلا الله. ناس الكرة طيبين يلقوا الضيوف برا، ساعة الغضب حارين زي وقية الجمرة. ناس الكرة طيبين يلقوا الضيوف برا، ساعة الغضب حارين زي وقية الجمرة. من رهبتهم بالليل تتفتت الصخرة، من رهبتهم بالليل تتفتت الصخرة. وراسنا عند الطيب وبنقدر الصيحة. جينا من كرري ومن درمان الثورة، درمان الصمود، درمان البسالة، وهناك الحمد لله أمورنا طيبة، وهنا في قاعدة حطاب العملياتية الأمور أطيب الحمد لله. الله أكبر. الله أكبر.